ربنا هيحاسبك على نفسك اللي بتضحي بيها لناس ما بتحسش غير بنفسها وبس، على طاقتك اللي بتهدرها في الشرح والتبرير وانت مش مطلوب منك تبرر اي شيء لأي حد، على حياتك اللي بتضحي بيها وانت عارف كويس قوي انك في المكان الغلط، على سكوتك وكتمانك وتنازلاتك اللي قدمتها وانت بتقنع نفسك ان اللي قدامك هيتغير وفي الحقيقة محدش بيتغير عشان حد، على وهمك وصنعك لآمال مزيفة، على ضعفك وسكوتك على حقك لحد ما خليت وجعك وأذيتك حق لكل الناس، على فرصك اللي ضيعتها وعلى أيامك اللي عديتها وانت فاكر ان ده هو القوة والصمود وفي الحقيقة ده ضعف وقلة حيلة، على مقارنات حطيت نفسك فيها وانت واثق تماما انك كبير قوي عليها، وعلى مواقف انت بس اللي عديتها عشان ما تأذيش حد وفي الحقيقة انت بتأذي نفسك وبس، على خيانتك لنفسك وعادك معاها مرة واتنين وعشرة، على غربتك لما حبست نفسك وانت ربنا خلقك حر طليق، على انكساراتك اللي ربنا حطك فيها علشان تفوق وانت مصمم انك تفضل مغيب، على هروبك وقت ما كان لازم تواجه، وعلى مواجهتك في وقت انت كان لازم تهرب فيه لأبعد مكان. الخلاصة إن لنفسك عليك حق، ما تهنهاش، ما توجعهاش، ما تكسرهاش. هتقولولي واحنا بمزاجنا؟ أيوة بمزاجك وبسكوتك وبرضاك. اللي بيحب ما بيتكسرش وما بيتحملش كسرة اللي بيحبه، واللي اتحمل عليك الذل والانكسار مرة واتنين هيفهم انك اتأقلمت وان ده الطبيعي بتاع الحياة، واللي شاف دموعك وكمل في اهانتك عادي هيفضل يتفرج عليك، ويوم ما تعترض هيقولك محدش ضربك على ايدك، انت اللي اتحملت من الاول وانت اللي سكت وانت اللي عودتني على كده، فما تسكتش وما تعديش. هقولها لك مرة أخيرة، ربنا خلقك حر وانت من حقك تعيش حياة طبيعية.